ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ ده جاي من المطبخ ده ولا ايه؟ لما اروح اشوف ايه فيه. ايه ده؟ دي يا لهوي، دي الغسالة غرقت الدنيا وباظت خالص. يا ابو سيمبا، يا ابو سيمبا الحقني. ايوه في ايه؟ انتي بتزعقي كده ليه؟ دي الغسالة باظت وبهدلت الدنيا، وقفها بسرعة. حاضر استني بس لحسن نتكهرب كلنا. اهي وقفت اهي. طيب الحمد لله. بص بقى يا ابو سيمبا، الغسالة دي مش هتنفع تاني، كل ما نصلحها تبوظ. انا عايزة واحدة جديدة، اتصرف بقى. حاضر انا هتصرف. انا سمعت ان فلافيلو بيبيع حاجات حلوة ورخيصة، هي مستخدمة قبل كده بس شغالة. طيب تمام، يلا روح بسرعة قبل ما سيمبا يرجع علشان نلحق نتغدى مع بعض. حاضر خلاص هروح بسرعة، يلا سلام. ازيك يا فلافيلو، عامل ايه؟ انا تمام يا ابو سيمبا. ايه، في حاجة ولا ايه؟ شكلك محتار. بصراحة عايز غسالة بس تكون رخيصة حتى لو استخدام، بس تكون شغالة، مش مشكلة يعني. طلبك عندي. جاتلي غسالة امبارح من غابة بعيدة، بس حلوة خالص. خدها جربها وبعدين هات الفلوس على مهلك، ما تشغلش بالك، احنا في خدمتك يا ابو سيمبا. تمام شكرا خالص، يا دوب الحق اروح علشان اجربها. ماشي، اتفضل الغسالة اهي يا ابو سيمبا. طيب يلا سلام، هجربها ولو شغالة هجيب لك الفلوس. يا ام سيمبا يا ام سيمبا، تعالي شوفي الغسالة الحلوة دي، بس استخدميها بالراحة، اوعى تبوظ تاني منك. فلافيلو قال لي نجربها الاول وبعدين ندفع الفلوس. الله، دي حلوة خالص. طيب يلا تعالى نجربها. الله، جبتوا غسالة جديدة؟ ايوه بس اوعى تلعب فيها، دي من عند عمك فلافيلو ولسه ما دفعناش تمنها. حاضر يا ماما يلا نجربها. ابعدوا كده ورا شوية انا هشغلها. يا لهوي، ايه اللي طلع من الغسالة ده؟ ايه ده؟ ايه اللي طلع من الغسالة ده؟ ما تخافوش، انتوا حظكم حلو. انا مش بظهر غير للاقوياء، وانتوا كلكم اقوياء. انت مين وازاي خرجت من الغسالة كده؟ انا مارد تحقيق الاحلام، اطلبوا اي حاجة وانا اقدر احققها. ايه ده بجد؟ اي طلب؟ ده انا نفسي في حاجات كتير خالص. لا، كل واحد ليه 3 طلبات بس. خلاص تمام، انا هطلب الاول. انا عايز صندوق مليان ذهب وكنز ما يخلصش. اهو، اتفضل يا مفاسة. الله، ده حلو خالص. وعايز كمان موتوسيكل، وعايز كمان لابتوب. اهو، اتفضل يا مفاسة. الله، دي الحاجات اللي نفسي فيها بالظبط، شكرا خالص. وانا عايز اطلب انا عايز عجلة امشي بيها في الغابة وسط اصحابي. اهو يا سيمبا يا صغنن، اتفضل. الله، هي دي الحاجات. وعاوز كمان بيت كندر والعاب كتيرة خالص. اهو يا سيمبا، ايه رأيك؟ الله، هي دي الحاجات اللي كان نفسي فيها. شكرا خالص. يلا دورك جي يا ام سيمبا. يلا اموريني، شبيك لبيك، المارد السحري بين ايديك. ايوه، بص بقى، انا عايزة طقم الماظ البسه كده قدام حيوانات الغابة كلهم علشان يعرفوا مرات ملك الغابة حلوة ازاي.
وعايزة كمان عربية اتمشى بيها براحتي في الغابة. وعايزة كمان ايوه عايزة ايفون، عايزاه احدث حاجة. حاضر يا ام سيمبا، طلباتك اهي. الله، دي نفس الحاجات بجد اللي نفسي فيها، شكرا خالص. انا كده حققت كل احلامكم، بس فيه شرط. ايه هو؟ ايه إحنا هو؟ تحت إحنا تحت امرك. امرك. محدش في الغابة يعرف اني ظهرت لكم ولا بالحاجات اللي جبتها لكم. لو حد عرف كل حاجة هتروح منكم، ولو حد سألكم اكذبوا عليه. سمعتوا؟ محدش يتكلم، وانت يا سيمبا اوعى تقول لحد. حاضر مش هنتكلم خالص، بس هنقول ايه لو حد سألنا؟ هنقول ان انا جاني مكافأة كبيرة من ملك الغابة اللي جنبنا. ايه ده؟ ايه يا ام سيمبا الحاجات الحلوة دي؟ عربية وايفون وطقم الماس كمان؟ جبتي الحاجات الحلوة دي من فين؟ واحنا الغابة بتاعتنا فقيرة. اصلي ابو سيمبا قدم خدمة كبيرة لملك الغابة اللي جنبنا، علشان كده اداله مكافأة كبيرة جدا، وانا جبت بيها الحاجات دي. ايه ده؟ ايه العجلة الحلوة دي يا سيمبا؟ جبتها من فين؟ اصل بابا جات له مكافأة كبيرة واشترى ليا حاجات كتير. مكافأة؟ طب ازاي؟ اذا كانت الغابة بتاعتنا فقيرة، وغير كده باباك اخد غسالة من بابايا وما دفعش تمنها. ما تضحكش عليا يا سيمبا، احنا صحاب، احكيلي الحقيقة وانا مش هقول لحد خالص. اصل الصراحة الغسالة طلع منها مارد وحقق لنا كل احلامنا. بس كده انت غلطان يا سيمبا، المفروض ما تكدبش مهما حصل. ايه ده؟ فين العجلة بتاعتي؟ راحت فين؟ انا هروح بسرعة. ايه ده؟ فين الحاجات بتاعتنا راحت؟ ده كل حاجة اختفت. في حد فينا قال سر الحد، عشان كده كل حاجة اختفت. ايوه يا بابا، انا قلت الفلفول. ليه كده بس يا سيمبا؟ ليه قلت يا ابني؟ بصراحة يا ماما انا مش هكتب تاني حتى لو حصل ايه. عندك حق يا سيمبا، احنا غلطنا لما كدبنا على كل الحيوانات. وانتوا يا اصحابي اوعوا تكدبوا مهما حصل. ولو عجبتكم القصة اعملوا لايك واشتراك في القناة. باي باي.